جد. السلام عليكم. دابا فيديو بحال على خير. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بكامل صحه جيده. اليوم جينا مع فيديو جديد ان شاء الله. الفيديو تاعي تكون في احسن الاحوال. كما راكم تشوفوا معنا فيديو اليوم درت لكم كسره او فطيره محشيه ولا ارواج خفيفه ومقرمشه. ملاحظه برك حبيت نقول لكم تقدروا تطيبوها في المقله ولا في الطاجين العادي. نبداو على بركه الله. من حلات جوا كنا ندخل اغرم. باش نديرو العجينه نسحقوا الماء يكون دافي. عندي كيس خميره كيميائيه، الفارينه، كيله تاع سميد، مغرف ممسوحه تاع خميره الخبز، ومغرف صغيره تاع السكر، وزيت يكون مخلط بين زيت الزيتون وزيت صونغو. داكي ساعه من هذيك حمان ساعه كيلان فرينه كيلان غورن بوجات لاليفيا شيميك تيجو طمقان تتيلي وشتورا مليح نوع قارنة تمثل الخبز تيجو طمشطوح نسكر داكي ساعه زيت وزمور اكل زيت صونغو خلط خفيف. لهنا كيما راكم تشوفوا حطيت هذاك السكر مع الخميره وزدت لها هذاك سميد والفارينه نخلطهم هكذايا يعني جاف في جاف، ونزيد لها هذيك الخميره داكي خمر الفارينه فهمتون. راني راس لاليفيا شيميك اكل السكر اكل ورني داكي خمره ورني نغدا. لهنا انا الدقيق تاعي هذاك الدقيق رقيق او رطب. دوكا نزيد له هاد الكميه تاع الزيت داكي سانو الزيت وتحول راه وكنيا سمات نسكو تجيني. لهنا نزيد لها الزيت بصح ما نديرش بزاف باش كي نطيبوها ما ديرونجيناش. انا درت قيس هدايا الكاس تاع لاتاي. دوكا نبسسها من بعد نتلاقاو ان شاء الله. من بعد ما بسستها نزيد لها مغرف صغيره تاع الملح اسميت خماره كويت الزيت نيا سانو في جغلطه مشطح الملح هذه اللي على حسب لكن الستة الملح يكون على حسب الذوق. من بعد نبدا نلمها بالماء هكا ما كنيش توالي نخمر كيلا كورن الكيلان الفارينه في جغلط من سيان تمثونت الكاس لاتاين الزيت في جغلطه مشطوحه نتن سكر في جغلطه مشطوح الملح اكت بوشت لاليفا شيميك. كما قلنا لهنا درنا الملح، درنا كيله تاع دقيق يكون نافط، ودرنا ثاني كيله تاع فرينه وكيس خميره كيميائيه، ودرنا كاس تاع اتاي يكون مخلط بين زيت الزيتون مع زيت صونغو ولا زيت الزيتون اللي عندك، ولا تقدري ثاني ديري لها بزيت صونغو ولمها بالماء هكذايا. نلمها نقطعها كامل هكذا اتجز معكم باش اتعرفها. يمكن دوك لنا كويس الزيت نيه كويس. لهنا نقطعها من بعد نبدا باش نعجن فيها هكذايا. نكمل كامل لمها بالماء هكا نكملها اتدوكلا ومن بعد نمليلو ان شاء الله. لهنا كيما راكم تشوفوا زدت لها شويه تاع الماء داك ما كاينش توالي معنا شطح كوامن هكا ثورة تيزماك وما سيكش مع سمانية. دوكا نقطعها هكذايا حتى ندخلها كامل هذاك الماء. نحو برك هادو على الاطراف غادي نصفر كانوا باقيين هكذايا. حتى نحسوها باللي رطبت لنا في يدينا، ما نديروش الماء بزاف وما نديروش بشويه. نزيد لها شويه برك على الكسره العاديه هكذايا. هاوريك القوام تاعها كما راكم تشوفوا. لهنا كما راكم تشوفوا هكذايا نعجنها برك شويه قيس يعني ما نجمعها هكا اسخمها كان كي تمثل تعرفي كان شي طاح اي كتجمعها باه نتجا غير رسنت. نكملهم كامل هكذا بعد نخليهم يريحوا لي شويه بعد نبلي باش نعجنهم ونخليهم جاي باش ندير لاصوص تاعي. داكي سيمي نتخمر نضرب مع كاس بلاستيك يوكنا نبداو نخمر لاصوص يدون ان شاء الله. ولا هنا باش نديرو لاصوص عندنا حبه بصل تكون كبيره نسعى البصل يوث البصل اتيلي تمقرنت. نسعى هنا زوج حبات تاع الطوماطيش مسكرفجين عند نسعى سنث تاع قاين طوماطيش نرابيثت
لهنا كان عندي شويه تاع باذنجان قطعته هكذا رقيق، عندي 2 حبات تاع فلفل حار اختياري، لقيت عشت باذنجان يزمخ هكا رقاقا، ما بغيت تخمم ما بغيت خاطر لقيت راني قرحان على حسابك كي تبغي. ساعتي فلفل تاع حلاوه لقيت عشت حلي زابا اللي قرنتي دعدت نتخمر لقينا. لهنا كان عندي شويه تاع لي زابا قطعتهم هكذا رقيق. لهنا عندي ثوم سيشر، كزبر مرحي، الكزبر المرحي، الكزبر يزدن، طوماطيش تاع بواطه، مغرف صغيره تاع فلفل عكري والملح. نبداو على بركه الله. لهنا حطيت المقله تاعي داك خمار المقلينو شعل غاس شط حكا، نديرها كميه تاع الزيت هكذايا اسخمر شط نزيد نصونغو. لهنا كما راكم تشوفوا حطيت هذاك الفلفل الحار وحطيت الفلفل الحلو مع البصل مع الثوم. باقي خمريت الفلفل قرحان اكو الفلفل نحلون اكو تبصلت اكو شطح نتيشر ثانيه اثنجر القلون نخليهم يقلاو حتى يبالوا لي مليح. عفوا هذاك البصل مع هذاك الفلفل باقي سمي كيف سكر باردون اسمي كيف البصل اكو الفلفل هذا صاصي نوع طماطيشيه اكو الوينه يقول انا كيف. يعني كما راكم تشوفوا من بعد درت هذاك الباذنجان مع هذاك الفلفل وهذيك الطماطيش وهذاك الملح. دوكا نخليهم حتى يبالوا لي باش نزيد ليه هذاك الطماطيش مع هذيك الكبه خاطر ما يشدوليش دغيا. باقي راني كدا ناس باذنجان مية والطماطيش ملي كنسوالين لي فلفل زبار اكل الملح مية شويه نزار انا ما بغيت تقولي واش نسمع طماطيش تكون سيسميه من بعد نبون انزل ان شاء الله. الحشو نحيت له الغطاء وخليته هكذايا حتى خرج له كامل هذاك الماء. لقى ما كنيش توالي سميد في يدق على فارسنيك غاستاديمت تجي اختنا مسكفان اكو شويه مانيه. لهنا جبت شويه تاع فرماج رابيتو داك خمشتو فرماج رابي. لقينا العجينه تاعي بعد ما ريحت لي دوكا نحنها ونتلاقاو ان شاء الله. لهنا كيما راكم تشوفوا حبوباتي نجيب هذيك القرصه نحلهم في زوج. داك ما كاينش توالي المواد لاباط منينا حل خمخ دكاكينا زمان تخمصو فوسيم ناصرو لي هنا كاين ويا ثاني تاعي زمخت على حساب نبو فرحيو على حساب قمتي سكر. لهنا جبت هذيك القريصه حليتها بالحلال ولا تقدري تحليها بيدك كيما شفتوا. جبت هذاك الغطا تاع المرميطه على حساب المريض تاعي ولا على حساب الطاجين. لهنا كي حليتها درت لها شويه تاع الفرماج من بعد درت لها هذيك لافاس. لهنا لافاس تقدري تعاودي الباذنجان واش حبيتي ولا تقدري ديري تنحي هذوك لي زابان كانوا يتبقاو لي برك درتهم لهنا. بصح هذاك الباذنجان يجي على شكل يعني كي شغل هكذا الحمر حلوه. من بعد نجيب شويه تاع الماء نديرلو على الاطراف هكذايا داكيا داويغ امان شطح كنا كاز خمر افيرا ابري اسانا لا دوزيام سوفلا. من بعد ما ندير لها الماء على الاطراف نزيد لها هذاك من الفوق. من بعد لهنا حتى الطاجين تاعي يسخن على نار هادئه. من بعد دهنتو بالزيت ونحطها داكيا دماد طاجين نيا فرح نايمس كلام كيستقارن خمار شطح الزيت كان كيا صفضخ. من بعد درني غاس جيخ يحمى مليح ابري سرسخت. من بعد ما كاينش توالي ندير تحركها كنشد. لهنا نحركها هكذايا غير بيدي. من بعد نقلبها ونطيبها على الجهتين بلا ما نضغط عليها ولا. بصح ما تنساوش ديروا الماء على الاطراف باش تلصق لكم. وحبيت برك نقول لكم بلي تقدروا تعوضوا هذاك الباذنجان كما قلت لكم من قبل باللحم المفروم ولا ما ديروش ولا تقدروا ديروا الخضر الاخرى. داكيا ما كاينش توالي. السلام على فيديو يا عجباون بغاك انا وندينا راه كيما زمان ما تكسم لي زاباني مع تسانك تقنسيا اتخمم دقيس الخضره نيضن ومن طول كي تكشو كايون هون زعما تخمم داخل مني وذا كي زعما تخدم ضربه باذنجان بصح باذنجان يسد العالي. سلام على فيديو اللي عجباون باش تثرى الجربك وكومونتير بارطاجيو لو ماكسيموم يثمر نون فاينين تشجع من التسييم ان شاء الله استزمر ثنون. نقول لكم طالعوا لي في روحتكم نحبكم بزاف. سلام وما تنساونيش في جيم وكومونتير نحبكم بزاف. سلام.